والسلام عليكم، مرحبا فيكم في المهمة الثالثة. شوفوا انا الحين مستمتع في اللعبة وشغال عليها الصراحة، يعني ما مقصر وياها. ف بنشوف الان وضع المهمة الثالثة ونحن سايرين، يعني جالسين نكمل شوي. الحين حتى مستمتع في ال graphics، في القصة، في هاي الامور، في ال loading السريع. ما لحقت اكمل اللي بقوله. Let's go، خلينا نوصل عند دانتي. نحن الحين مهمتنا نروح عند دانتي، ترى لازم نروح فوق عنده وين كان يتضارب. لو تذكرون اول فيديو شفناه يصير يتضارب فوق مع ال boss اللي فوق. الحين لازم نوصل عنده حق رقاد مغارة علي بابا. زين. So much for teamwork. Let's go. الحين بعدنا نتعلم اشياء. ها شو شمعة؟ لا مو شمعة. توقف. يقول لك اذا وقفت على الهبة الحمراء بخبرك انت وين تسير. يلا خلينا نشوف. Okay ندق look on the game، ندق B. Okay نفس الطريقة اللي كنا نسويها، بس هاي ودينا من platform لثانية، نفس اني بوحوش. شكله في سمون. تو سويت upgrade بعد حق منو هذا؟ رايبات. او او يو بو. اوف تعال. بعد ده كله دي انا غلطت اصلا، لان غلطة الشاطر بألف، غلطة الشاطر بألف كثير. شفتك انا من جاي من فوق جاي. تعال. ما في شيء. فلوس، نبغى فلوس. اسمع اصوات. وين صوت؟ شو هذا؟ في صوت حد يتضارب. وينه؟ في صوت حد يتضارب. منو ها؟ وين صوت اللي يتضارب؟ اللي هو ما اعرف، بس خلنا نسير. Next. Think I'll handle the closer one first. Gotta start somewhere. جايينك يا دانتي، جايينك، ما عليه، بننقذك من المأزق اللي انت فيه. خلنا نشوف. ما في. ايوه لحظة، ما شليت كل شيء. Okay. اوب اوب اوب، في هناك بعد. خلنا نشل الايد. ها عجيب. هذا حق السحر، ما ادري شو خربطان. نباه نقدر نسير ولا اظني المفروض ما ننط تحت، صح؟ انا احس انه المفروض ما ننط تحت. ما بنط غامر. خلنا نسير على ال platform. خلنا نمشي قانوني. خلص المشينات. هوب. تعال فوق بعد مرة واحدة. تعال. نسيت اسحبه والله. هي تدفع بعيدة بهاي بس ما سوت. هي تونا بدقها بي بدفها، لكن استوى بالعكس. هو يا دفني لوسخ. ها شو ايد؟ خلنا ناخذ هاي قد ما نقدر. انا والله توقعت اني ما بستعملها، لكن والله قمنا نستعملها هنا. في، شوفوا قلت لكم دايما في شيء. يحبون اشياءهم دايما. هذا مال health. ما في شيء ثاني. لازم نجمع. لازم نجمع. هناك شكله بيكون في وايد وحوش. المفروض ذاك ما شله، ذاك دم. زين، الحين في عندي اثنين، واحد هنا، هاي رجعني فوق. لا، نبي نصير قدام الحين صح؟ Nice. يعني كل الجسور وها ما جيت الا هني انا. So this Qliphoth. Screw it. We're taking this fucking thing down. تو شوف سامان يوم نزلت، وين صار؟ هذا. BRB. لحظة، أظن هذا لازم، أو شوف في سامان وايد. Nice. لحظة، في ما قدرت امسكه. اظن هاي منه، بالعكس ما بيخليني ارجع عليه بالنص بالطريقة هاي. هاي لازم هنا. هاي ليش المكان هادي ما فيه وحوش؟ خلنا نجمع السامان. أقول نجمع السامان. غريب المكان فاضي. Okay، اهجم عليه اول. اول شيء اهجم عليه، بعدين شو؟ دقيقة دقيقة. Okay. Okay، لازم اهجم عليه اول. Nice. خسرت arm بالغلط، بس يلا ما عليك. يلا انا كل المدينة لازم امشي بولي صح؟ هذا مراية. Okay، كسرت ايدي بالغلط. Demon tree roots contains brother. Okay، يقول لي ان هاي فيهم لازم ادمرها ما حصل blood. اوه يوديني دربه. خلينا نشوف هنا، نشوف اول ما في شيء هني. غريبة، ما حاط لي وحوش، ما حاط لي شيء. يا ال graphics. زين خلنا نتمشى. لازم اتكلم صح؟ ما في شيء. Let's go. These roots have to be coming from somewhere. ايوه انا قاعد اتبع ال roots الحين، شوف وين جاي. خلنا ندمرهم. وين جايين؟ اوه اوه اوه. لحظة، في حد هني؟ هيه. Come on. Be gone! عجيب والله، قام يسوي لي حركات حلوه والله. Nice، في شيء يلمع تحت اكيد. انا جالس اكسر ايادي غير ما اكسر روس، فخلني ارجع. ما رمش الا هي روم. Nice، شو هالدرب هذا؟ كثير. والله مع انه فتح لي درب هناك. اسمع والله اصوات تتحرك. هو بيرجع هناك. وين صار؟ خلينا نذبح الصغار اول. يود هاي. ادري انه مو باحسن ضرابه، لكن جينا حق بس نتعلم على المسدس اذا احتاجناه في حالة الطوارئ، نتعلم عليهم. بينجو. يلا let's go. فايدة من هذا عين. اوهو، درب ثاني. لحظة خلنا نتعلم على هذا. الحين ضربناه هناك وتعلقنا فيه. الحين مكانه غلط احس. شو هذا البيت؟ مجرد بيت يعني. اوه، شو هذا؟ ول انا مو ينانو بعد قاموا يطلعون. مقص الموت دث سيزر. اوف، شو هذا؟ خرب بيته، حسيت اني العب فيلم رعب والله. في شيء يشله هني؟ اروم اكسرها؟ لا اروم، لازم اتعود على ال2 زيادة ولا البي 2. You want me to follow you? No way, asshole. وين اللي Bring that shit to me. هاي. يخرب بيتهم ولا دقن شيء. السالفة ايش سويت تو؟ امسكي هذا زين. تعال. هاها مع نفسك ساحرة. بيته والله الضرابة في اللعبة طر أحلى ما يكون. خلينا ندور سامان يلا. ما شله بس يخرب بيته طلعت من الصورة زغت. اي في لحظتها يعني تحسون تعلمون ماخذينه من فيلم رعب. ايوه روما كسر هاي. روما عب كتب بس في غير شيء. في لازم نجمع كل شيء. زين بصير شليته. okay خلاص خلصنا المكان. دير هوب. على شو تزيغونه يخرب بيتكم؟ Without strength, I can't protect anything. I know that. وين؟ تليفون. انا عندك تليفون. منو فايق والدنيا متدمره يشيل ويا دراهم؟ You're up, Nico. نفس اخر مره اذا جت يعني في boss. وين ال هني. There's no such thing as too prepared. خلينا نشوف نقدر نسوي upgrade. اخر مره هي انا boss صح؟ وما عندي فلوس، ما قاعد اجمع. okay break 2 RB S Y forward. خلينا نشوف عندهم ثانوي رفل. ايش يسوي؟ هذا شكله حلو بعد. خلنا نشوف. ما زدت انا الحين، خلنا ازيده عشان اكون جاهز حق ضرابة احسن. ابا زيد والله احسه ما يستاهل بس يلا. عندي double breakers عندي بس ما عندي احتياط. كثير ما عندي بس تعرفون شو؟ خلنا نسوي speed 1500 ما بيسوي ولا شيء صح؟ ما بيسوي شيء. خلنا نطلع، اظني هاللي نحتاجه الحين. Let's go. وصلنا تحت. قلت لكم في boss. تعرفون احساسي صح. اوف اللي قبلها طلع روحي. ها شو والله بريله شاتر. Just getting right to the point, huh? لعنة. This demon. Something different about it. حاطين لي شغلات مرة مسوي عليها grip. اخس. هل نركض؟ زحلقت في وقت مناسب. Okay، لازم ادمرهم. الحين okay يعني. ايوه لازم يعني فوق. اقعد العنوان بدل. Shut you up. Right, jump. كنت بشيلها فوق والله. احبس، نسيتهم هاي. لازم ادمرهم قبل لا. تعال. تعال. فسف عينها الخايسة. ايه ده ايه؟ الآن ودود انا اقول. بس في شيء كان داخل، انا شفت راس حد. غمضوا عيونكم يا صار. Dante's friend. It's Lady. You know her? From my gunsmith days. What? I can't believe you do this to Kyrie. I'm gonna have to tell her, man. I'm joking. Hey, loosen up your jockstrap. Ha ha. Don't do anything I wouldn't do. Chicka bow wow, chicka bow wow. Yeah. Kyrie would kill me right now. ايه، خلصنا المهمة. B B ولا شو؟ ايه، nice، easy easy. 8000، 9000 شيء. نقدر، اظني نقدر نسوي upgrade شيء. انا ابى صراحة استثمر في ذاك. كم كان؟ 50,000 ولا 30,000؟ Rate as stylish. يلا، انا اعطيه stylish، بس ال fill up مال السلاح كان يعطيني دق، okay، يعني يعطيني damage حلو كان الصراحة. هلا في هلا. So V, you think this kid can kill Urizen? One can only hope. But for now, we have a more pressing engagement. Player change V. شكلنا بنروح ل V. المهم، مهمة ثالثة خلصت. نشوفكم ان شاء الله في الفيديو القادم. شكلنا بنلعب في V، صح؟ بنشوفكم في ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.